والله انتم تمثلون في باب الحارة؟ لا انا مو باب الحارة. ديما ما مثلتي انت صح؟ لا اعتذرت عنه. لا انا اول مرة انا اعتذرت عنه على اساس انه عرضوا عليها وهي رفضت يعني. والله وقت ما تعرف مين امنا يا بطران بتعرف مع مين. ليش انت؟ انا ما من نوع، من هذا النوع. شو مين انت؟ اي حد يدخل عندي تيك توك خلاص يصير مثله مثل غيره. لا كلنا خير وبركة، بس عم بحكي كممثله. انا ما انا بالتيك توك ديما ال character الحقيقية، بس كممثله شيء ثاني. صدق والله؟ ايه تاخذين على المشهد. الله يلا تكبير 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 يلا 150,000 دولار، 200,000 دولار حسب. يلا شو 200,000 دولار قاعدة في تيك توك؟ انا ماني قاعدة بتيك توك. ها انا ما صار لي اسبوع فاتحة، عم بتسلى مع فانزاتي. هي العزام. شو فانزاتي حبيبتي؟ انت جايبه هاي من دار مسنين فاتحين بث من الصبح. يا حرام. ايه هاي اللي في ال comment. بطران.